السلام عليكم ورحمة الله. اليوم جبت لكم واحد الفيديو كنظن هذا هو الوقت المناسب ديالو. غادي نحضروا واحد الوصفات غادي ينفعونا بزاف في هذا البرد اللي داخل في التغيرات ديال الجو. وغادي في الاخر ديال الفيديو غادي نديكم معنا المحل اللي كنشري منه العسل ومنتوجات ديال مشتقات اللي كنخرجوا من العسل. وغادي دابا غادي نبداو غادي نعدلوها نحضروا هاد الوصفه اللي هي اكثر من رائعه. انا كتنفعني بزاف ملي كيكونوا عندنا نزلات ديال البرد اولا كنعانيو من السعال. نتوما كتسمعوا الصوت ديالي كيفاش نوي يعطيكم الخبر. هاد الايامات كامله هذه هي اللي كتعاونني وكتخليني حتى ما نعقش ملي كنحضرها بهذه الطريقه. ما كنعقش بحال اللي غادي نوض في الليل نعصر الحامض ونعمل له العسل وسكينجبر. هيدا كيجيني احسن كنجبرو موجد معدل. وليداتي كنعطيها لهم بحال الخرابي، كنوكلها لهم بالمعلقه معلقه الواحده هيدا في الصباح على الريق. وفي الليل ملي كيجيو ينعسوا هذه كتنفع بزاف للسعال والزكام ونزلات البرد. يعني شوفوا الفيتامينات اللي فيها غادي تعرفوا شنو فيها. سكينجبر باش تقشروه باسهل طريقه قشروه بالمعلقه صغيره كيتقشر حسن من السكين. هذه فكره بين قوسين. كنقطع الحامض ومن الاحسن يكون هذا اللي خضر كيكون فيه فيتامين سي مركز على هذاك اللي صفر. كلشي كيعرف الفوائد ديال الحامض وسكينجبير والقرنفل، وانا غادي نزيد لهم هذيك حبوب اللقاح باش يكون فيهم واحد التركيز عالي من الفيتامينات. وهيداك بحال اللي قلت لكم كتلاق هذيك حبوب اللقاح في العسل وما كيبقاش يبان المذاق ديالها شويه مجهد. هيدا كنقدر انا غادي نعمل معلقه هيداك في الليل كنزيد عليها الماء سخون كنخليها تطلق شويه وكنشربها وكنمشي للموطع ديالي باش ما كنبقاش نسعو الليله كامله. هاد الوصفه نتمنى تعملوها كتنفع بزاف. كتزيد في كتحافظ على المناعه ديالنا وكتحيدنا هذا البلغم اللي في الصدر ديالنا وكتنفع الوليدات ديالنا. وكيجي المذاق ديالها مزيون حيت كيف كنرقدوها بالعسل كيبقى المذاق ديال العسل هو اللي غلب. انا مره اخرى كنت حكيت سكينجبر وبقى حار بزاف كنت كنجي نعطيهم بالعسل كيتخلط. اما هيدا ملي كيكون هيدا طريفات صغارين وكيترقد من الاحسن تعدلوا هاد الوصفه في الصباح باش ملي كتكون وصلت العشيه كتكون ترقدت ديك المواد مع بعضيتها. ما كتحتاجوش تخليوها في الثلاجه غير على برا وكتبقاو تستعملوها حتى كتقادا صافي. ديك ساعتك الانسان عاود كيحضر واحده اخرى. انا كنعملها في القريعه هيدا صغيره باش ما تاخذش معايا واحد الوقت طويل وتتسالى وكيبقاو العناصر ديالها كامله فيها. عملت واحد المعلقه ديال البولين بحال اللي شفتوا معلقه واحد طريف مثلا معلقه ديال كبيره ديال سكينجبر. انا عملت غير نص الحامضه في هذه القريعه هذه حيت صغيره. وغادي نزيد عليها 5 ديال القرنفلات كنهرسهم بيدي باش كيطلقوا دغيا وديك المكونات ديالهم كيستخرج داك القرنفل. وغادي نكب عليهم العسل هذه اللي كتكون هيدا كحله كتكون مفيده اكثر من هذيك اللي بيضه. هذه الكحله هي اللي كتفيد كثر الجهاز التنفسي. كتكون ديال ازير وفيها اوكاليبتوس كيكونوا فيها الاعشاب كاملين. وفي هذه المنطقه اللي حنا فيها العسل عندنا شويه الثمن ديالها مناسب. انا طلبت من مول العسل حتى ملي يكون غادي يجيني يعيط لي باش نصور معاه باش نشوف هذا العسل كم 100% طبيعيه. وكيقول 100% طبيعيه. انا على التجربه ديالي اللي كنستعملها وكيف كنستعملها لولادي وكتوقفنا السعال كتريحنا مزيان. انا كنشوفها انا بالنسبه للثمن ديالها راه مناسب جدا. المهم الاخوات اللي غادي يشوفوا الفيديو ما عارفينش هذا مول العسل فين جا وكانوا قرابين لي وكيعرفوني يقولوا لي نعطيهم العنوان ديالو. وهنايا غادي نحضر فازلينا اللي هي واحد كريمه كنستعملوها حنا قبل. كان هاد الوصفه ديال الاجداد ديالنا كانوا كيعملوا كيذوبوا الشمع في زيت الزيتون كيعدلوا بها بحال كريمه كتصلح التشققات اللي كيكونوا كيخرجوا في البرد في اليدين وفي الرجلين. وهذه غادي تصلح حتى الشفاه. وهذا الشمع جبته من عند هذاك مول العسل الشمع ديال العسل. نتوما تقدروا تستعملوه الشمع عادي طبيعي غير شنو هو كيجي واحد الرائحه فيها
مجهده بزاف. انا هادي جات واحد الريحه غزاله في ديك الكريمه، مع غادي نزيد لها واحد الاضافه في الاخر نتوما غادي تشوفوا. حاولوا تقطعوا ديك الشمعه ديالكم، ملي كتجي ساهله هذه في التقطيع حيت الشمع ديال العسل طري على اخر العادي. غادي نزول لها ديك الخيط ديالها وغادي نوضع الذوب على حمام مائي باش ما غادي تحرقناش ديك الشمع. بطبيعه الحال غادي تذوب على الراحه ديالها، وغادي نزيد لها واحد الكميه ديال زيت الزيتون كتبقى على حسب. انا نقولوا عملت واحد نص كاس ديال زيت الزيتون، نص كاس صغير زيت الزيتون مع ديك الشمعه هذه، وغادي تشوفوها كيفاش غادي تجمد وغادي نتحصل على كريمه غادي تجي مالسه كتدهن وكتذوب ما كتبقاش تبان. المهم وضعتها هنا على النار حتى غادي تذوب لنا ديك الشمعه ديالنا. هاد الكريمه مزيانه بزاف، تعدلوها ما غادي تدي معكم وقت ولا مقادير، واحد كميه بسيطه. ولا الناس كنتو كتحصلوا الناس اللي كيشوفوا الفيديو في المغرب وعندهم زيت ارغان يقدروا يستعملوا زيت ارغان في عود زيت الزيتون. انا ديك الزيت ارغان غادي نحتل عليه، من بعد غادي نحضر واحد السيروم ديال القهوه ونشاركه معكم ان شاء الله. انا هنا غادي نضيف لها زيت الاساس ديال القرفه، حيت باش منين نستعملها للشفاه ديالي كتحيد ديك التصبغات وكترجع الشفاه في اللون ديالو الوردي، وكديك الريحه ديالها كتكون واحد الريحه مزيونه وانتينا كتستعملها. الا غادي تستعملها على الشفاه ديالك خصها تكون واحد الحاجه مزيونه كتحس بها، فيها واحد الريحه عطره وفي نفس الوقت غادي تستافد منها اكثر. اللي ما عندوش زيت الاساس يقدر يستعمل خليها عاديه طبيعيه، او لا تقدروا تعملوا اي زيت اساس كنت كتحصلوا عليه. وزيت الخزامه مثلا، هذه زيت القرفه انا قلت لكم بغيت نستافد من ديك الفوائد ديالو بالنسبه للشفاء، كيحاول يحيد ديك التصبغات ديالو. شفتوا معلقه غير نزلتها تما جمدت ديك العسل وهذاك الزيت جمدت في الحين. غير غادي ندخلها في الثلاجه 3 دقائق غادي تجمد وغادي ترجع كريمه. كنستعملوها على التشققات ديال اليدين وليداتنا. انا عملتهم في هاد الطويسات الصغيورين باش نعملوا من وليداتي في ديك هادوك البورصات اللي كيديو معاهم المدرسه يبقاو يدهنوا بها فحال الفازلينه. واحد الحاجه عدلتها في داري عدلتها بيدي عرفتها شنو هي، حتى الا عملوها في الشفاه ديالهم غادي يكونوا استفدوا من الشمع ديال العسل وزيت الزيتون، يعني واحد الحاجه طبيعيه ومكونات انا عدلتها في الدار ديالي وواثقه منها ومرتاحه هما كيستعملوها. حتى الا بلعوها ماشي مشكل، ماشي فحال حاجات اخرين ما عرفناهمش كيفاش نوما. هانتوما كتشوفوا النتيجه ديالها، كتوزها هيدا بالطرف الاصبع ديالك ودهنها في الشفاه ديالك اولا في يدك اولا في رجلك. هذيك الطاسه اللي كبيره غادي نخليها للرجلين واليدين، وهادو غادي نعطيهم البنيات ديالي يديهم معاهم المدرسه. وهنا نتمنى ان شاء الله تجربوا هاد الوصفات غينفعوكم بزاف اكثر في هاد الايامات ديال البرد اللي غادي تدخل وتغيرات الجو. هادو وصفات ما فيهم شي مكونات تماما بالحق كيفيدونا بزاف. ان شاء الله نتمنى دائما تدخلوا لهاد القناه تاخذوا منا افكار جديده ونصائح. وخليتكم راحه الله وخليتكم على خير مع فيديو جديد ان شاء الله.